نمشيو؟ شنو الحياة هذه؟ حياة 60 عام صافي، نتلاح انا نعيش في قابوس. الناس ملي كتجي تهضر على حقها ما كاينش اللي كيسمع لها. كيزيدوا الرسوم ويخلونا حنا، الناس راه ضايعة بزاف. ما عندناش الكرامه، ما عندناش، بحال الباين. مضطرين نعيشوا هذه الحياة ديال العصر الحجري، كرامة مهانه. انا كنعتبر راسي ماشي مواطن. بغينا والو، بغينا غير الدار نعيشو حتى حنا بحال الناس، كيف ما هما عايشين. المغرب القبل، ها المغرب الجديد. يعني والله ما عنديش فين نمشي، 3 الولاد ما عنديش فين نمشي بيهم، بيهم الله. والله عار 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 عار. احنا عايشين في هاد التكرفيصه هادي بولادنا، برجالنا، بعيالاتنا، بكل شيء هنايا. الدار الاولى وطيح الدار الثانيه، الناس خلخلت الدماغ ديالها بقوة الخلق. أنا مهندس، ها نسوق الطيارة. بغيت نولي فنان، نرسم اليوم رسوم العجيبة، فنان. بغيت نولي طبيب، طبيب ديال القلب.